Bonjour tout le monde. Suite à vos demandes vu la situation du confinement qui est difficile à gérer, surtout pour les enfants hyperactifs, اليوم نقدم لكم quelques conseils concernant la gestion تاع هاد الأطفال hyperactifs يعني اللي عندهم إفراط في الحركة. أول شيء je ne cesserai pas de répéter نعاود ونزيد نعاود ونزيد نعاود. Il faut respecter les mesures d'hygiène de vie. معناتها لازم نحترموا قواعد الصحة اليومية, c'est-à-dire le sommeil, l'alimentation équilibrée et l'activité. الرقاد لازم نرقدوا في أوقات منتظمة, نرقدوا في الليل ونوضوا في الصباح, d'accord les enfants. والماكلة لازم ناكلوا ماكلة équilibrée والاكتيفيتي تاعنا لاكتيفيتي سبورتيف. تقولوا لي علاش تعاودي شاك فوا؟ باسكو مهمه جدا للصحه ديالنا. الوغ حبيت نقول لكم حاجه لي زونفون تاعنا, اون ني با اون فاكونس, اون ني اون كونفينمون, رانا في الحجر الصحي, ما راناش في عطله. معناتها لازم نقرا, نعطي وقت للقرايه تاعي ونعطي وقت للعب تاعي, داكور. Alors, il faut organiser même pour les enfants hyperactifs, il faut organiser vos journées via un emploi du temps. معناتها نديروا جدول التوقيت تاعنا, نعلقوه في الحيط, نعلقوه على البيرو, اللي ما عندوش بيرو يعلقوا على الخزانه تاعو, داكور. لازم يكون عندنا هذاك الجدول التوقيت, l'emploi du temps il doit être formalisé. معناتها لازم يكون فيزوال, لازم نشوفوا باش في الدماغ تاعي جو فيزواليز دوكا عندي كدا بعد ساعه عندي une autre activité. C'est important pour les enfants, surtout les enfants hyperactifs. Pour les mamans, les parents, je vous conseille fortement d'utiliser des pictogrammes كيما la dernière fois اللي وريته لكم التصاور هذوك, ولا des sonneries, limiter le temps par des sonneries, c'est-à-dire زعما l'étude اليوم نديروا رياضيات pendant 1 heure, كي تخلص l'heure هذيك ندير une sonnerie, c'est bon, on a terminé. ولا في le jeu vidéo, moi je donne une demi-heure de jeu, كي تخلص la demi-heure هذيك top, il sonne le réveil ou le timer ou le portable, etc. Bon, avant de commencer, il faut que je donne des conseils aux parents. D'abord, alors, première des choses, il faut parler à vos enfants de manière positive, précise, calme et affirmative. C'est-à-dire, واش معناتها واش راني نقول؟ معناتها les parents تاعنا لازم يكونوا شغل سور دو, ما نلزمش قدام وليدي يحسني باللي كاني ضعيفه, ولا كي يبدا يبكي ويدير لي كريز نعطيله واش حب. نو, يفو سافيرمي, داكور. هذه وحده. ثانيا يفو اتر بوزيتيف دو مانيير بوزيتيف, معناتها نعطي جمل, ما نعطيش جمل نيجاتيف, ما نعطيش جمل في النفي. باغ اكزومبل رايان ما تعيطش, نو, اون فا ايفيتي سا. رايان نهضروا بهدوء, نرايان نهضروا بالعقل, داكور, دو فاسون كالم. لازم نكونوا كالم باسكو الاطفال الهيبراكتيف ديجا تم يعيطوا ويزقوا, وحنايا كي نزقوا يزيد عاود هو يزقي, دونك نروحوا دون اون بوكل, في حلقه مغلقه. دونك هو يزقي وانا نزقي, هو يزقي, ما نلقاوش حل. دونك il faut que je sois calme, نهضر معاه calmement. il faut que je me mets à sa hauteur. معناتها الا كنتي انتي هكا وهو هكذا, هبطي روحك, خزري الخزره تاعك مع الخزره تاعو, داكور. سي امبورطون, لازم لاتونسيون تاعو, التركيز تاعو يكون معاك, الخزره تاعو يكون معاك, داكور. نبداو دائما بسون برينون. باغ اكزومبل بلال, شوف فيا بلال, اسمعني بلال, عاود واش قلت. il faut s'assurer بلي واش قلنا فهمها, داكور. باسكو لي زيبراكتيف من داك تالمون نمدو لهم دي دوموند بزاف, يولي ما يفهمش واش حبينا. دونك حنايا واش نديرو, لازم بالعقل نهضروا معاه, نديرو دوموند بار دوموند, حاجه بحاجه. كي يكمل لا بروميير طاش ندومونديلو دير لا دوزيام طاش, ما نعطيلوش ليستا تاع لي طاش دير هكذا وهكذا وهكذا, ما يقدرش يديرها, امبوسيبل. باسكو سي ان هيبراكتيف, ماشي طفل عادي.
امبوسيبل يقدر يقوم لك بهذوك لي طاش اللي دومونديتيهم له. داكور. الوغ جي ان بتي طابلو هنايا تقدروا ديروه لي زونفون هيبر اكتيف ميم بور لي فو زونفون نورمال. معناتها الوغ هنايا سلوك لو كومبورتمون وهنا نظام الاسره لا لي ريغل دو لا فامي. الوغ il y a 3 chapitres. Il y a الظرافه لا بوليتيس, il y a الاحترام le respect, il y a الصدق l'honnêteté. Alors premièrement عندنا الظرافه il faut dire s'il te plaît, pardon, merci, il faut s'excuser. لازم حنا نكونوا نديروا سلوك سليم. داكور. هنايا كي كنت je dis s'il te plaît, merci, même les parents il faut qu'ils لازم يديروا l'exemple. C'est-à-dire je demande pas à mon enfant de dire merci alors que انايا jamais سمعني قلت merci. Donc انا تاني لازم ندير l'exemple لوليدي. Deuxième des choses, الاحترام le respect. Donc le respect في la parole, le respect في السلوك و le respect في المظهر aussi. D'accord. عندنا الصدق l'honnêteté, dire la vérité, القول الحقيقة. D'accord. عندنا نستعرف بأخطائي, عندنا أتقبل عواقب أخطائي وأتحمل مسؤولية سلوكي. dire la vérité, نقول la vérité, نقول لوليدي قول الحقيقة. لازم أنا تاني ما نكذبش عليه كي نقول له ندير لك هذه, لازم نعلم وليدي بلي انا كي نقول له قول الحقيقه انا تاني نقول الحقيقه. خاطش كاين بزاف الاولياء اللي بروميت aux enfants des choses ومن بعد ما يديروش هذوك لي بروميس, يوعدوهم بحاجات وما يوفوش بالوعد تاعهم. دونك سي بور سي يقول لك ماما وبابا يكذب وانا ما نكذبش, انا تاني نكذب. نو il faut donner l'exemple à vos enfants. وهذا الجدول هذا نصبوه في الفريجيدار. الوغ اللي ما يحترمش هذا النظام يكون عنده اون بونيسيون سواء نحيلو النجمه هذيك اللي مديناها له كيما قلنا لا فوا باسي, كيما نقدر نعطيلو النجمه باسكو لا في ان بون كومبورتمون, نقدر نحيلو النجمه هذيك باسكو لا في موفي كومبورتمون. داكور. il faut l'encourager. كي يدير حاجه مليحه il faut l'encourager. bravo mon fils, c'est bien, tu t'es comporté bien. D'accord. On a une récompense. La récompense تاعنا elle n'est pas systématiquement matérielle, il faut qu'elle soit aussi affective. معناتها ماشي لازم تكون الاخر ماديه, لازم نشري له, لازم نلقيه, نروح ندير اكتيفيتي معاك, حاجه تفرح الاطفال. D'accord. Voilà. Alors ثانيا il faut s'assurer que l'enfant, parce que les hyperactifs يشتكوا منهم بزاف الناس باسكو حركيين. يقول لك حركيين, مام الجيران يقول لك راهم صدعونا سيرتو في الليل. على بها نقول نقول لكم الليل للرقاد هكذا au moins vous allez respecter le respect, vous allez respecter les voisins. D'accord. في la journée on va essayer d'organiser هذا الافراط في الحركه, on l'organisera, on va l'encadrer. وكيفاش on va l'encadrer بتنظيم كيفاش يقولوا دي زاكتيفيتي, نشاطات اللي نديروا فيها لا موتريسيتي. باغ اكزومبل لو جو دو ميم, يكونوا خوا كيف نخدموا لي جو دو ميم. les jeux de statut par exemple ندير une musique يشطحوا بعد نقطع لا ميوزيك. كي نقطع لا ميوزيك هذيك الدراري هذوك يقعدوا فيجي ستاتيو اللي بوجي يخسر في هذيك اللعبه. par exemple attrape moi si tu peux كيما اللي وليت لكم لا dernière fois. si لا تشفاو هذيك par exemple نديروا des objets de différents objets وندير لا بانس ونجبد. الا نقدر نجبدها ما قدرتش نجبدها. شتو يا اطفال انا ما قدرتش نجبدها هذه, نشوف نسي الا نقدر نجبدها. شفتوا اتراب moi si tu peux. voilà je l'ai attrapé. كاين هاد اللعبه ثاني مليحه للاطفال, اللي بيان تخدم لا كونسونطراسيون لاتونسيون كيما شفتوا. ها اللي كان عندنا هنايا ان بتيت اكزومبل, ونديروا هذه نديروا نخدموا فيها الحركه الدقيقه, الالوان, نخدموا فيها التركيز. سي ان تري بون جو éducatif. مليح هذا لو جو لي بيان.
d'accord. Voilà. عندنا aussi le jeu jouer à cache-cache aussi. Jouer à cache-cache راني نتحرك بصح راني نتحرك في البيت داكور. لي كورس دو في عندنا لا شاس او تريزور باغ اكزومبل ماماهم تجي لهم بطا شيكولا تقول لهم شوفوا زعما يتخباو زعما قعدوا في لا شومبر تاعكم هي تخبيها كيلكو بار تقول لهم شوفوا كاين ان تريزور ولازم لازم تحوسوا عليه دونك هما يبوجيو يحوسوا على لو تريزور ça va les amuser تنحي لهم هذيك لونوي و مع الاخر يلقاو لو تريزور اللي يلقى لو تريزور il aura le droit de partager c'est-à-dire تاعو هذاك لو تريزور الا حب يبارطاجيه مليح الا بارطاجا نعطيلو نجمه الا ما حبش يبارطاجيه طوبي بوغ هذوك اللي ما لقاوش لو تريزور. الوغ لونسي سور سيبل كاش اللي ما عندوش باسينه نحط الباسينه ونجبد دي بالون ولا دي بتيت بال هكذا ويرميلي في هذيك في لا سيبل ومن بعد هذيك لا سيبل نبدا نبعد حتى نتبعد 2 متر ولا اللي يقدر يحط لا بتيت بال في هذيك لا سيبل. لا باتاي دي زوريي مخايد معركه المخايد معركه المخايد ما لازمش ديباسي 10 minutes parce que ça peut faire des dégâts. Alors, on peut faire du bricolage. Alors, comment fabriquer la pâte à modeler كيفاش نصنعوا la pâte à modeler كيفاش نصنعوا la peinture. Donc نعطيكم la recette تاع la peinture. Alors نجبدوا 2 طاس دو فارين 2 فناجل تاع فارينه نصف فنجال تاع لي سلسات تاع الملح 4 فنجال تاع السكر و2 فناجل تاع الماء داكور. ومن بعد هذاك الماء نزيدو بالعقل حتى نتحصل على لا بينتور. نعاود اللي يحب سي سولوي كي سانتيريس ا سا 2 كيسان تاع الفارينه. الوغ نص كاس تاع الملح 4 كاس تاع السكر و2 كيسان تاع الماء اللي نزيدوهم بالعقل حتى نتحصلوا على لا بينتور داكور. الوغ confier des missions à des enfants. هاد الاطفال اللي عندهم افراط في الحركه عندهم دائما مشكل ما عندهمش ثقه في نفسهم ويحقروا روحتهم. علاش؟ خاطش وين يروحوا اسكت برك ما تبوجي انت قبيح انت هكا. الوغ واش يحصل لهم الثقه في النفس تنقص تهبط بزاف. الوغ حنا لازم يفو فالوريزي يفو انكوراجي لازم نشجعوه ونطلعوا له في الثقه في النفس. Alors confier des missions par exemple اليوم بلال tu es le chef cuisinier انت اللي دير لنا لو منيو تاع الدار داكور. نطلع له في الثقه في النفس تاعو. ولا انت اليوم tu seras le responsable تاع tes frères et tes sœurs انت اللي تهتم باخواتك واخواتك. ولا الا عنده خو واحد انت اللي تهتم بخوك ولا انت اللي تهتم باختك داكور. سا ديبوندرا. الوغ باغ اكزومبل نقول له رحت نشر معايا الحوايج ولا رحت نشر الحوايج بلي روح تطبق معايا الحوايج. يفو دوني دي تاش ما لازمش تحشمو ماشي باسكو طفل ما لازمش يدير حوايج تاع المنزليه ولا من طفله لازم اون فا لا فير بارطاجي. نديرو ميم مع الاباء لي بابا. حنا تقولوا لي علاش تهضري على لي ماما ما تهضريش على لي بابا. يعني quand je parle en général. Même les papas peuvent participer à ces activités. D'accord. Alors tranquilliser l'environnement c'est important. C'est-à-dire كيكونوا بزاف دراري تكون يكثر الحس surtout في القيلوله كاين بزاف الناس ما تنساش بلي كاين جيران كاين دي سوجي اجي كاين ناس كبار كاين دي بيبي. دونك il faut faire attention à cela surtout في القيلوله. سي تنقصوا من الحس سيباري لي زونفون. الا عندكم بزاف لي بياس كل واحد حطيه في شومبرا. اللي ما عندوش بزاف لي شومبر كل واحد ديري له لو كوان تاعو. كل واحد ديري له لاكتيفيتي تاعو. كل واحد ديري له لو كوان تاعو. الوغ ونديرو دي بوين سوبليمونتير في ابري 16 يعني بعد 16 بعد 4 تاع العشيه نمد دي بوين سوبليمونتير. نون سولمون زعما في هذيك لا جورني دا نجمه ونزيد نعطيلك النجمه خاطرش كنت عاقل وخدمت مليح وانت شاطر نزيد لك نجمه. هذا سافا لونكوراجي. Maintenant, je dois parler, c'est-à-dire par rapport à la crise de rage. En général, les enfants,
وقتاش يبداو يعيطوا ويبكوا ويبداو هذيك الحضنه هذيك، وقتاش كي نحيلو لو بورطابل ولا كي نحيلو لو جو فيديو ولا كي نحيلو حاجه تاع لي جو. هاد الاطفال تاع هذا الوقت هذا يسون ترو فاسيني على سا. كيفاش نقدر نجيري هاد لي مومون؟ الوغ بروميير دي شوز دائما نقول له باغ اكزومبل كي نكملوا قرايه نعطي لك نص ساعه تاع لي جو. كي نكملوا ماشي يقول لك سي تو بلي مامون نلعب شويه وبعد نقرا، نو. هنايا نجبدوا لافيرماسيون تاعنا اللي قلت لي هضرتها من الاول. il faut être ferme, il faut s'affirmer. Non mon fils, tu vas étudier d'abord, après tu vas jouer. D'accord, malgré يبكي انت لازم تكوني ferme. D'accord, هذه سي تري امبورطون باسكو اليوم سمحتي له غدوه يقول لك ماما هكذا تما دوكي نبكي لها ونعيط لها شويه خلاص هذه فاسيل. نو، يبكي يدير واش يحب. قلنا اقرا ومن بعد كي يبكي اون بلان كريز هكذا خليه حتى يسكال. تقولي له ها شفت نو كان قريت نو كان هاك بديت تلعب روح تقرا ومن بعد نلعبوا. il va comprendre mais il faut pas crier sur lui, il faut lui parler. كيما فهمتكم الخزره تاعك مع الخزره تاعو لازم نهضروا كالمومون، لازم نقولوا دي فراز جمل ايجابيه، جمل بوزيتيف، ماشي ما نهضروش بالنفي، نهضروا بالبوزيتيف. سي امبورطون اوسي. الوغ ثاني شيء il faut pas critiquer vos enfants sur sa personne, il faut le critiquer sur le comportement parce que le comportement تاعو اللي ماهوش مليح ماشي sa personne. C'est-à-dire tu es feignant, tu es méchant, tu es maladroit. Non, il faut bannir ça. لازمش نهضروا معاه هكذا، ما لازمش تقول له انت قبيح، انت يا فنيان، انت يا كل ما تشد حاجه تكسرها. هذه لا ما لازمش نهضروا له هكذا. او كونترير دوكا نعطيكم مثال باغ اكزومبل انا في الطابله والطفل تالمو يبوجي، قلت لكم افراط في الحركه ماشي بالعاني، ماوش يدير فيها بالعاني يا ميدام يا ميسيو. ماني نهضر مع الاولياء، اني نهضر مع الاقارب، عم وعمته وجدات وجد وخال وخالته. ايفيتي شغل باش هذه c'est-à-dire éviter de dire à l'enfant انت قبيح، انت ماشي مربي. ماشي مربي، ماشي قبيح، عنده افراط في الحركه، ما يقدرش ما يتحركش. هذا الطفل يقول لك ما نقدرش نقعد في كرسي واحد، لازم يبوجي. سي سون تروبل. فهمتوني يا كبار؟ يعني لازم تتفهموا هذا الامر ولازم تشاركوا في العلاج تاعو. لازم كاع نكونوا يد في اليد ونشاركوا في العلاج تاعو. الو قلت لكم لازم نديروا دي كريتيك على لو كومبورتمون تاعو. باغ اكزومبل انا في الطابله وكان يعني ما با سيسي دو بوجي، كان يتحرك كتير وطيح الكاس تاع الماء وتكسر. دونك هنا تبان خلي سافا باسي. لا مامون تشدو ولا لو بابا يشدو يقول له شت بلال تالمون بوجيت بزاف، فرغت الماء على الطابله وزدت كسرت الكاس. يقول له ماشي لا بروميير فوا، ماشي هذه المره الاولى، دائما دير لا ميم شوز. واش نديرو؟ لازم نصحو، لازم يصحح هو سلوكه. معناتها يجيب ان شيفون هو اللي يمسح الماء هذا اللي يتدفق ولا كي هذاك الكاس اللي تكسر، هو ماشي هو بون يفو ليدي، هو اللي يلم هذاك الكاس اللي تكسر. معناتها يفا ريباري سو كي لا في. فهمتوني؟ الوغ ولا باغ اكزومبل ميم هو لازم كي يقول لك ماشي كل يوم، البارح ما درتهاش، il faut accepter ça. oui c'est vrai بلال عندك الحق، البارح ما كسرتش الكاس، بصح تفقت الماء. لازم il faut qu'il prenne conscience. لازم في راسو يقول راني ندير في لي بيتيز، لازم نحبس شويه من لي بيتيز. هو ثاني لازم يدير دي زيفور باش ينقص من هذا السلوك الحركي المفرط. هذه سي امبورطون. ودائما تحدثت على لا ريباراسيون دي بيتيز. معناتها نعطيكم مثال اخر، كسر الفاز ولا نجيبوا المثال هذا تاع كسر كاس.
الوغ كسر كاس سيلا كاين الطفل اللي عنده لارجون دو بوش اللي عنده بابا يمدلو زعما 1000 راك في النهار الوغ نقول له البلاد نقول له شوف هذيك ال1000 راك تاع النهار تحطها في الشحيحه حتى تشري الكاس هذه باش كيفاش يقولوا غيبا كي غيبا سي سون كومبورتمون نيجاتيف ولا كاين اطفال اللي ما عندهم ما يمدولهمش باباهم ولا يماهم دراهم خلاص نجيبوا لصقه ونلصقوا هذاك الكاس ما نعاودش نستعملو بصح كيفاش يقولوا لازم كونسيامون باللي راني كيفاش يقولوا جي ريباري هذاك الكاس اللي تكسر يعني خلاص يعني دخلت في تسامح مع السلوك تاعي ويساعدوا انه يتجنب انه يعاود هذاك السلوك داكوغ دونك يفو رونفورسي السلوك نزيد في السلوك المليح ونقص في السلوك اللي ماشي مليح لازم تكونوا سي تري امبورطون يا لي بارون لازم تكونوا كالم داكوغ فو با اتر ستريسي ما تعيطوش باسكو العياط ما يجيب والو مع هاد الاطفال المفرطين في الحركه اتر ستريسي هذاك لو ستريس هذاك تعاودوا تجيبوا تعاودوا vous allez le transférer à vos enfants تاني ماشي مليح فو ريستي لو بلوس بوسيبل كالم الا زعما زعفتوا وشفتوا روحكم بلي ما تقدروش تجيريو هذيك لا سيتوياسيون روحوا بدلوا بلاصه ريسبيري ان بون كو كالميفو عاود ولي لوليدك باش تجري لا سيتوياسيون هذا يعني هذه نصيحه اللي نقدمها لي بارون تاعنا voilà j'espère que je vous ai c'est-à-dire je vous ai bien conseillé concernant هاد الاطفال hyperactifs si vous avez des questions supplémentaires ou là si je n'ai pas parlé sur un détail là vous pouvez poser vos questions et je répondrai sur la page je vous informerai نقول لكم بلي راح نتحدث المره الجايه بالاحد الجاي ان شاء الله على التوحد على الاطفال المتوحدين وكيفيه السلوك معهم كومون جيري هذا المشكل هذا مع الاطفال المتوحدين. Je vous remercie et restez chez vous. Au revoir.